هلا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اخذتكم جولة سريعة وياي، محتاجة كم شغلة للمطبخ فرحت اجيبهم، فقلت خل اصور لكم. وايضا صورت مشترياتي اللي اخذتهم تخص المطبخ، نهاية الفيديو موجودات. بعض البنات سألوني الفيتامينات اللي تخص الشعر اللي استخدمها واسعار الزيوت. ان شاء الله حسوي لكم فيديو يخص هذا الموضوع وانزله لكم. حبايبي، هنا خلصت وراجعين للبيت، وحشوفكم الأغراض اللي أخذتهن، أغراض بسيطة وحذكر الأسعار. أخذت دني للثلاجة تقريبا الوحدة على 1000، وأخذت هذه السلة أيضا أحتاجها، صاروا أربعتهم ب4000، وهذه تنفع مال عصير، وهذه اللي يخلوها بالجرارة مال الكاونتر. يعني صفط بيها الملاعق والشغلات اللي تخص السكاكين او هيك شغلات اخليها، هيجي امور اخليها بالجرارة مال ال counter. وهذا اخذته تقريبا ب1500، وهذيك ب1000 كان سعرها، وهذه ب1500. هذه سعرها 1000، كلش حلوة، حسيتها نازكة وحلوة فأخذتها. وهذه هم ب1000. هذه مثرامة، وهذه family عائلتي، حسيتها حلوة تنحط بأي مكان يعجبكم عادي، كلش حلوة. هذه ب1000 صياني، هسه هالفترة موجودة يعني كلش هواي بالسوق، فحبيت اخذ من عندهن بس وحدة، ما احتاج يعني عندي كلش هواية شغلات الصياني. هذه مال اطفال. هم ب1000، 3 ب1000. وهذه ب1000. ممكن صينية تستخدم لكل شي، خبز ممكن تخلون بيها صمون او غير امور عادي. وهذني الشغلات على 1000 اخذتهم. والكاسة البايركس اخذتها ب2000. هيج حبيت يكون هيج منظر حلو، ممكن تخلوه بالمطبخ او تخلوه بالصالة. هذه الطاوة خليتها ب12,000، كلش نوعيتها زينة، استخدمتها كل زينة، حتى دهن تخلون قليل ممكن يعني كل زينة. وهذه البايركس اخذتها ب2000. هذني قطاعات يصيرن بالجرارات، فيستخدمن لأي شي، ممكن تستخدموها. هم ب1000 ذني. وهذني بيها 4 خانات، يستخدمن ممكن البكرات او يعني تخلون بيهن بهارات، يعني مو بهارات تكون مو مطحونة، البهارات تكون يعني بعد هي قبل، يعني تخلون مثلا قرفة وشغلات مو مطحونة او مطحونة، يعني ممكن تستخدموها لأي شي. هذه ب1500، احب ذول الاثنين كلش فاخذتهم، احس يعني رمضان بيهم. هاي الجلاسات ما انصحكم تاخذوها ابد، اخذتها وانا استخدمتها بحيث اذا اخلي بيها شاي او شي حار رأسا الطق، طبعا طقن. لان الباكيت سعره 2.5، اخذت 2 ب5 بس طقن، فما انصح بيهن يعني، هن صح سعرهن مناسب، 6 تقريبا ب2.5، بس طقن ما يفيدن يعني، فلا تاخذوهم، ما انصحكم بيهن ابد. شي حار رأسا الطق. هذا ماعون مقبلات سعره 1000 دينار. هذه كاسات كلش حلوة، 3 ب2000، تكون فرفوري يعني مو بلاستيك. هذه كلش عجبتني لأن راس يعني شلون صار البطة ب1000. هذه هذين الكوابة 3 ب2000، هم فرفوري، كلش حلوات، كلش حلوات ويعني مفيدات وعمليات. لهنا حبايبي راح ينتهي الفيديو، مع ألف سلامة.